قال لي الجامع، هذاك الجامع ماشي سيدي ماشي العاو الجامع زوين باقي خاوي، غيكون غير هنا فيهم غير البروميين وفيهم حتى الطروازيين. لا ماشي هادو هادو فيهم حتى الكواشة زوينين، هادو المسكونين. نعناع، هذا نعناع اش كبير. واه شكون باقا منطقة فلاحية كامل. عليها خاصنيش نصورها. هنا حنا جينا للطماريس سيدي رحال. سيدي رحال ما شاء الله، البحر على مزويناتو والريحه ديال البحر زوينه. وهنا كاين هاد الفيلا دايرينهم للكرا، هما كاتبين فيلا للكراء ولا للبيع. هما زوينين الصراحه، كل شيء هنا رائع زوينين الصراحه. صافي حنا دابا كنتمشاو على رجلينا، قلنا نبركو في شي كافي. خليكم معنا حتى نهايه الفيديو. كاينين قهاوي زوينين، يعني كاين كيفاش بنادم فين يبرك فين ياكل، يعني كلشي الدنيا زوينه هنا في الصراحه في سيدي رحال. وكاينين الديور ديال الكرا اللي بغى يكري، كاين كيفاش قبيله. كلشي كاين في الصراحه. وهنا العشق ديال كل واحد هو البحر، وما أدراك ما البحر. ما شاء الله. غادي يجيكم الصوت ديال الريح ديالو، ما غتسمعوا حتى شي حاجه، ولكن شوفوا ما شاء الله مع الشمس كيبان ازرق مزيان. المهم كل واحد كيفاش كيبغي البحر، كاين اللي كيبرك حداه، كاين اللي كيدخل يعوم فيه، كاين اللي ما كيبغيهش كاع، كاين اللي كيبغي يشم غير الريحه ديالو، كاين اللي كيبغي يشوف غير من بعد. ايوا لكم الاختيار، كل واحد. المهم ان الواحد كيستمتع بوقته وبالجماليه ديالو. ما شاء الله. ما شاء الله يا سلام. هانتوما شوفوا هنا هاد الساحه حتى هي، هنا كاينه قهوه كبيره فيها الابيض والازرق. هنا كيسقيو هاد البلايص باش تبقاو ديما خضره، والفيلات قدامهم. هانتوما ما شاء الله. كريتو ليه يعني قدام. هنا كاين واحد السوق.
هنا القهوه ديال الشفنج. ويلي كطافيه وكنهضر. هنا بالنسبه اللي بغات تكريها هما هنا فين كاين الديور ديال الكرم، وحداه المارشي. هنا كاين المارشي، وهنا كاين القهاوي ديال الماكله اللي بالنسبه للفطور ولا بالنسبه للكسكروت في العشيه. يعني كلشي كاين ان شاء الله. اللي بغات تجي مرحبا. هنا فين قلت لكم هنا كامل قهاوي ديال الماكله، يعني كلكم الاختيار اللي بغيتو. بغيت نصور الناس ولكن ما عندي ما ندير. لي كلاص تا هما. هانتوما فين تغسلوا يديكم تا هما، خلينا دايرينهم على برا. كاينين المراحيض، يعني دخول المراحيض يعني ما الحمد لله كلشي زوين. الالعاب يعني في الليل كتكون موسيقى، كيكون الرقص زوينه الصراحه، كتكون زوينه هي هذيك تقول لي دابا واش بحال لوسي ولا كثر من ساعه تقبلوا، ولكن جوست بوغ غسل كنت باش كتغسلي حوايجك لا كتجيبيها. الحوت. هنا السوق ديال الحوت، يعني كتقدروا تاخذوا الحوت وتشويوه. الصراحه زوينه. شبعت باقا شبعانه ضحكتني. قلت لها باش تعلم. كاين الناس فين تبرك على برا الجرادي عاوتاني كما قلت لكم. المهم درت لكم واحد الجوله غير خفيفه لان تنقدرش نصور الناس. شتي اللي كاين ما يتشاف وكاين فين الدور، يعني غا بلاصه وحده الواحد يجي ليها ويفوج فيها واخا غير سيمانه. المهم راه هذا الغرض، فوجوا واستمتعوا. يلا داكشي اللي كاين تماما هذا واحد. يلاه سير الله يعلمك. يلاه السلام عليكم. يلاه مخيمين هذو هنا عائلات. شوفي عندهم البيوت الديور شيهم شي الديور هذا الاول الثاني الثالث الرابع الخامس السادس شي بالارقام شيهم عاد اللي فوق كل لا للفوق. اي دونك الى ما شيري الباقي ما جاكش
لا كومونتير. دبوس. دبوس. يعرف دبوس. تبارك الله. شوف ازيد وحده اخرى. صوب من التحت يلا الله يرضي عليك. زوينه عاطيه ريحه السمن. شكون اللي مصوبها؟ تبارك الله كل شيء كاين. الله يعطيك الصحه. دابا جا وقت الحريره، حنا لحقنا العشيه دابا غنشربوا الحريره بالصحه والراحه. فاطمه بصحتك. الله يعطيك الصحه. هاي